السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي لكم يا شباب. طبعا شاهدتم الفيديو انتم حق الرجال هذا اللي هو يدعي بمكة المكرمة انه يعني يسرقوا ارضه ذا. هذا هو كان يعني قد له فترة مغترب بالسعودية، فخرج من السعودية خروج نهائي بمبلغ 34,000 سعودي. 34,000 سعودي احتمال كذا. المهم وصل لليمن قال يشتي يستثمر. لما وصل لليمن قال بيشوف أرضية بيستاجر. المهم إنه قال بيشوف أرضية، وصل دور على أرضية وحصل أرضية واستاجر إيجار، واتفقوا صاحب الأرضية إنما يتجدد العقد إلا بعد 10 سنوات. وافق صاحب الأرضية واتفقوا. المهم إنه حصلت حرب، يعني هو قد له فترة ذا حصل حرب ذا. تبند المطعم جلس بدر مبند. عمل فترة قام افتح المطعم. صار لعند صاحب الأرضية قال له صاحب الأرضية خلاص العقد اللي نجيته أنت بخلوه دفع إيجار لمدة 2 سنين. صاحب المطعم هذا قال له خلاص تمام، وأنا بشوف لي شريك يفتح المطعم يشغل المطعم. المهم شاف له الرجال شريك. بعد ما شاف له الشريك بدأ يشغل المطعم. اتفاقا اليوم الثاني صاحب الأرضية قال له أمر قهري بإخلاء المطعم، يعني يرفع من المطعم، يرفع من كل مكان. فشفتوا الخسارة عيني، يعني الرجال بنى المطعم وأسسوه كذا، بالأخير يعني فأنا أناشد إلى من يهمه الأمر أن يرجعوا حق الرجال هذا، وأناشد كل اليوتيوبرات وجميع هذا يتضامنوا مع الرجال هذا، ونحن نعلن تضامننا مع الرجال هذا إنه الرجال هذا مظلوم. وتحياتي لكم، افعلوا اشتراك ولايك. تحياتي لكم.